والثانيه، لا بعد فره والثانيه. احنا ايش قلنا؟ تمام، يمك. هسه رجعي. اذا شفتيها بعدها ما كلش طابقه على الرصيف، تقدرين تنطيها بعد يمنى حتى تفتر بعد شويه. باعين بالمرايه، اذا تشوفين بالمرايه. انطيها يسرى. اي راح تاخذ على اليمين. لاحظ معي، يلا الصندوق وين يروح؟ على اليسار، والبنيد على اليمين. يلا يلا حتى تستعدل. اي رجعي، لا تخافين. طيب بعد يسرى، بعد يسرى، بعد يسرى، بس يمك عدلي. تمام، هسه عدل الاستعراض. هاي دا تشوفي.